زلفة وانا كوزين ام مالك اليسيا. السلام عليكم الى مطبخ ام مالك اليسيا. نتمنى اللي يشوف هذا الفيديو كون بخير وعلى خير ان شاء الله، ونتمنى وانا وين لا فيديو اللي بخير وعلى خير ان شاء الله. كاع السكا نروح ادنا نخدم حفوفن اني غمان كل يوم كيسنقا ندي السانوج اكد الزيت والزمور. شوفوا كيفاش يجيو. نديرو تيل مجفف بحبة البركة او زيت الزيت السانوج او حبة سوداء. نروحو نديروها اللي يعاني من الكحة او السعال او الحساسية ماذا بحري اما وصفة مجربة 100%. انا اولادي يتناولوها كل يوم في الصباح كي يمرضوا ياكلوها نهار 3 ايام ثم يبراو باذن الله تعالى. حابه نشارك معكم هذه الوصفه المجربه على ضمانتي كيفاش نديروها في ميزان حسنات اللي اعطاها لي، وانا قلت علاش ما نبارطاجيهاش مع المشاهدين الكرام نتاوعي. نروحوا نشوفوا كيفاش نحضروا هذه الوصفه. مشاهده ممتعه. نروح انا وياك نبريباري لا روسيت تاعي. نتمنى او تعجب وتجربوا ان شاء الله. نبداو على بسم الله على بركه الله. نبدا على بركه الله. بسم الله. الوصفه نحتاج الى حبه سوداء، حبه البركه، السانوج كل واحد كيما يقولها. هنا ديت هذاك التين المجفف راح نحط فيه بعض الحبيبات من هذاك السانوج، نحطهم هكذا بالبلاره اللي كانت مستيريليزي بهذا الشكل حتى نكمل لا كونتيتي. ذا كاع مي هذا نخدم هكا كاع ذيه بلاره كاع. هنا كي حطيناهم كامل في هذاك البلاره راح نزيد لكم ملعقه صغيره من حبه البركه. نروح نضيفوا له زيت الزيتون. يعني وصفه مجربه. انا كي يكون هكذا ينزل البرد ما تخطيناش هاد الوصفات. هذه البلاره راهي ستيريليزيتها يعني عقمتها بهذا الشكل. نخليها 15 يوم كما درت لهذاك نتاع الثوم. درت الفيديو كما هذا نتاع التين المجفف هذا. شوفوا هذاك الفقاعه نتاع زيت حبات السانوج نخليهم مده 15 يوم ثم نقدروا نتناولوها. بالشفاء والعافيه لكل مريض ان شاء الله. يا رب ربي يشفيكم كامل ان شاء الله.